السلام عليكم. هل سمعتم عن ابن صياد؟ ما هي قصته؟ لماذا شك النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته في أنه الدجال؟ هل تحققت في ابن صياد كل الصفات الظاهرة التي وردت عن الدجال في الأحاديث؟ تعالوا بنا في هذه الدقائق نتعرف على تلك القصة المثيرة. ابن صياد كان غلاما يهوديا من أهل المدينة، وقد اشتبه النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة وظنوه على أنه هو المسيح الدجال، بل أقسم بعض الصحابة ومنهم عمر الفاروق وجابر بن عبد الله رضي الله عنهما على أنه هو الدجال. والسؤال المهم هنا: هل تحققت في ابن صياد كل الصفات الظاهرة التي وردت في أحاديث الدجال؟ الحقيقة لا، ويكفي أن تعرف أخي المشاهد أن ابن صياد لم يكن عظيم الخلقة، ولا مكتوب بين عينيه كافر، ولم يكن يأمر السماء فتمطر ولا الأرض فتنبت، ولم يكن يحمل جبل خبز ولا يجر نهر ماء، ولم يكن بين يديه جنة أو نار بالمعنى الحرفي، ولم يكن يعيش بداخل الدير في جزيرة في البحر مكبلا بالقيود، ولم تكن تحرسه دابة عظيمة اسمها الجساسة. بل العجيب أن ابن صياد ولد في المدينة ودخل مكة لاحقا للحج بعد إسلامه، وهذا عكس ما ورد في الأحاديث أن الدجال لا يدخل مكة ولا المدينة. وقد تزوج وأنجب تابعيا من خيرات التابعين، رغم أن ظاهر أحاديث الدجال أنه لا يولد له ولد، فرغم الأوصاف الجسدية والعلامات التفصيلية للدجال والتي وردت في الأحاديث الصحيحة، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته شكوا في هذا الفتى اليهودي ببساطة لأنهم كانوا يفهمون أن أحاديث الدجال رمزية ومجازية وليست حرفية كما يفهم شيوخ اليوم. فما أشد جرأة هؤلاء المشايخ الذين يتمسكون بفهم حرفي لأوصاف الدجال، رغم أن الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم وصحبه لم يفهموا هذا الفهم الحرفي. إن ذلك الفهم الحرفي الظاهري لأحاديث الدجال قد تسبب في تعثر فريقين من العلماء. الفريق الأول أنكر الأحاديث رغم صحتها، واعتبر نبوءة الدجال محض خرافة تقدح في توحيد المسلمين، فليس معقولا أن يرسخ الله الغيور توحيده على مر العصور ثم يأذن لدجال في آخر الزمان أن يهدم بناء التوحيد فيحيي ويميت وينزل الغيث من السماء وينبت الزرع من الأرض ويعلم الغيب. فأي مصيبة في الاعتقاد بعد هذه المصيبة؟ وكيف يقبل قلب موحد معظم لله تعالى مثل هذا الفهم الحرفي السقيم؟ أما الفريق الثاني فقد تمسك بظاهر الأحاديث حتى لو كانت تخالف أصول القرآن والسنة، وأشاع بين الناس فهمه الحرفي بجرأة بالغة على أنه فهم الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته، وهما من هذا الفهم براء. وما زال هذا الفريق يدعو الناس ليل نهار لانتظار خروج الدجال المرسوم في خيالهم في هيئة شخص عظيم الخلقة تارة، وقصير القامة تارة أخرى، أعور العين اليمنى تارة أو اليسرى تارة أخرى، تارة يخرج من المشرق وتارة من دير في جزيرة في وسط البحر، يولد في الزمن الأخير حسب رأي بعضهم حي منذ مئات السنين، لكنه محبوس في جزيرة حسب البعض الآخر، مكتوب بين عينيه كافر كتابة مادية، يركب حمارا طوله 60 خطوة، يأكل الحجارة ويتقدمه جبل من دخان، وهو عياذا بالله يعلم الغيب ويأمر الكون فينصاع لأمره ويجر خلفه جنة
ونارا حقيقيتين، ويحمل جبلا حقيقيا من خبز. هذا هو الفهم السائد اليوم عن الدجال، إما إنكار الأحاديث النبوية والطعن فيها، وإما فهمها فهما سقيما يهدم بنيان التوحيد وينقض أركان العقيدة ويمتلئ بالتضارب والتناقض بسبب الفهم الظاهري، خلافا لسنة الله تعالى ورسوله الأكرم صلى الله عليه وسلم في الأخبار عن الغيب عن طريق الاستعارة والمجاز. وبين أقصى اليمين وأقصى اليسار يكمن الفهم الإسلامي الصحيح لحقيقة الدجال. تابعونا لتروا عظمة النبوءة المحمدية عن خروج الدجال وتحققها بكل روعة وجلاء. للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا على العنوان التالي.